السلام عليكم ورحمة الله. نكملوا. دابا وصلنا للفقرة الرابعة اللي هي المشتقة الثانية والمشتقات المتتالية، يعني المشتقة الأولى، وندوزو من المشتقة الأولى للثانية والثالثة وغادي هكا. دابا اش يعني هادشي؟ يعني إلا كان عندنا واحد الدالة اف دو اكس ودرنا ليها أول حاجة قبل كي قلنا ما نديرو الاشتقاق، تنشوفو الدالة واش قابلة للاشتقاق، وتنشوفو واش قابلة للاشتقاق على واحد المجال. عاد من بعد تنحسبوا الدالة المشتقة اللي هي المشتقة، تتسمى هذه المشتقة الأولى للدالة اف، المشتقة الأولى. المشتقة الثانية والثالثة ولا الرابعة ولا الخامسة دائما تجيبهم انطلاقا من المشتقة اللي قبل منها. دابا المشتقة الأولى إلا درنا ليها، دابا إلا طبقنا الاشتقاق على هذه المشتقة الأولى غادي نلقاو المشتقة الثانية، وإلا طبقنا الاشتقاق على هذه المشتقة الثانية غادي نلقاو المشتقة الثالثة، وهكذا الرابعة الخامسة السادسة، ونبقاو غاديين. يعني كاين ما لا نهاية من من الدوال المشتقة لواحد الدالة. هنايا غادي نشوفو كاينه واحد المثال هنايا عندنا واحد الدالة اف دو اكس تساوي جوج اكس او كاري. دابا هذه دالة قابلة للاشتقاق على مجال التأليف ديالها اللي هو ار. الا درنا المشتقة الأولى، يعني بغينا نحسبوا المشتقة الأولى ديال هاد الدالة هنا اللي هي اف بريم دو اكس تساوي، يعني غادي نديرو الاشتقاق ديال جوج اكس او كاري كاملها. غادي عندنا هنايا كي قلنا هادي جوج عدد مضروب في واحد الدالة اللي هي اكس أس 2. الا كان عندنا عدد مضروب في اكس تنخليو العدد تنخرجوه وتنديرو اشتقاق ديال الدالة اللي هي اكس أس 2، والاشتقاق ديال اكس أس 2 هو جوج في اكس أس واحد. يعني تنديرو جوج، هذه الاشتقاق ديال اكس أس 2 هو الاشتقاق ديال اكس أس 2 هو جوج في اكس أس جوج ناقص واحد، وفي الأس جوج ناقص واحد هي واحد، وهنايا غتبقى جوج اكس، يعني هذه تتساوي هي جوج اكس. هاد جوج اكس غادي نضربوها في هاد جوج اللي كاينه هنا غتولي هي 4 اكس. دابا هنايا المشتقة الأولى ديال هاد الدالة جوج اكس أس 2 هي 4 اكس. دابا 4 اكس إلا بغينا المشتقة الثانية اللي هي تنرمزو ليها بهاد دو بريم، إلا بغينا هاد المشتقة الثانية غادي نشدو هاد 4 اكس ونديرو ليها الاشتقاق باش نلقاو المشتقة الثانية ديالها. يعني 4 اكس غادي نديرو ليها الاشتقاق، هاد المشتقة الأولى نديرو ليها الاشتقاق باش نلقاو المشتقة الثانية. يعني دابا غادي نخليو هنا كي قلنا هذا عدد مضروب في اكس، يعني في دالة، غادي نخليو العدد وغادي نديرو اشتقاق الاكس. الاشتقاق ديال اكس هو واحد، واحد في 4 هي 4. دابا المشتقة الثانية تساوي 4. إلا بغينا المشتقة الثالثة غادي نشدو هاد 4 هادي اللي هنايا اللي هي المشتقة الثانية ونديرو ليها الاشتقاق باش نلقاو المشتقة الثالثة. المشتقة الثالثة هي هادي، يعني 4 غادي نديرو ليها الاشتقاق غادي تساوي لينا الاشتقاق ديال العدد هو صفر. دابا هنايا ملي وصلنا صفر فإن المشتقات اللي جايين من بعد بحال دابا المشتقة الرابعة والخامسة والسادسة اش غادي يكونوا؟ كاملهم غادي يكونوا صفر، لأن الاشتقاق ديال صفر راه هو صفر، لأن عدد، والأعداد الحقيقية دائما الاشتقاق ديالها راه صفر. نشوفوا دابا مثال هنايا. عندنا واحد الدالة اف دو اكس معرفة بحال هكا اللي هي اكس أس 3 ناقص 5 اكس أس 2 زائد 4 اكس ناقص جوج. السؤال هو احسب المشتقة الأولى والثانية والثالثة. هنايا هي الحساب، ما قلناش ادرس قابلية الاشتقاق، ما قلنا والو، يعني بغينا غير الحساب. غادي نحسبوا اف بريم دو اكس، يعني غادي نديرو الاشتقاق ديال هاد الدالة كاملة هنا. الاشتقاق كي قلنا هنايا غادي نديرو غنبسطوها، يعني غادي نديرو الاشتقاق ديال هادي بوحدها، الاشتقاق ديال هادي بوحدها، الاشتقاق ديال هادي بوحدها، والاشتقاق ديال هاد العدد بوحدو. يعني كل حاجة غادي نديرو لها اشتقاق. علاش؟ لأن الجمع بيناتهم ممكن. هادي هو التطبيق ديال الخاصية، تنشتقو كل عدد بوحدو. آه، دابا الاشتقاق ديال اكس أس 3، الاشتقاق ديال اكس أس 3 هو 3 اكس أس 3 أس ناقص واحد. 3 أس 3 ناقص واحد في الأس، يعني 3 ناقص واحد بتولي هي اكس أس 2 اللي هي 3 اكس أس 2. ها هي الاشتقاق ديال 5 اكس أس 2، غادي نخليو 5 ونديرو الاشتقاق ديال اكس أس 2. اكس أس 2 الاشتقاق ديالها هي جوج اكس أس 2 ناقص واحد.
جوج ناقص واحد هي واحد، يعني جوج إكس. هاهي الاشتقاق ديالها هي جوج إكس. الاشتقاق ديال ربعة إكس، ربعة غادي نخليوها ونديرو الاشتقاق ديال إكس. الاشتقاق ديال إكس هو واحد، يعني بتبقى ربعة. ها هي الاشتقاق ديال جوج هو صفر. وبقى لنا دابا هذا حساب تبسيط ديال هادشي. جوج في خمسة هي 10، بتولي ناقص 10 وبتبقى 4 وبنحيدو صفر. يعني المشتقة الأولى هي هادي. دابا المشتقة الأولى باش نلقاو المشتقة الثانية ديالها، اش غادي نديرو؟ غادي نشدو هاد المشتقة الأولى ونديرو ليها الاشتقاق، نطبقو عليها الاشتقاق باش نلقاو المشتقة الثانية. يعني هادي غادي نحطوها هنا ونديرو ليها اشتقاق. كيف العادة غادي نديرو الاشتقاق ديال كل حد من الحدود هنا ديال هاد الحدودية. كل حد غادي نديرو ليه اشتقاق. الاشتقاق ديال 4 راه هو صفر، يعني ماغاديش نكتبوه. الاشتقاق ديال 10 اكس، عندنا اكس 10 غادي نخليوها ونديرو الاشتقاق ديال اكس. الاشتقاق ديال اكس هو واحد، يعني بتبقى ناقص 10. وهنايا الاشتقاق ديال 3 اكس أس 2، 3 اكس أس 2 غادي نخليو 3 ونديرو الاشتقاق ديال اكس أس 2. اكس أس 2 راه هي 2، الاشتقاق ديالها هو 2 في اكس أس 2 ناقص واحد اللي هي واحد، يعني جوج اكس هو الاشتقاق ديالها. يعني جوج في هاد 3 هي 6، 6 اكس ناقص 10. هذه هي المشتقة دابا الثانية. دابا هذه الا درنا ليها اشتقاق غادي نلقاو المشتقة الثالثة. يعني هذه غادي ندير لها اشتقاق كيف العادة. غادي نديرو الاشتقاق ديال هادي بوحدها وهادي بوحدها. الاشتقاق ديال 6 اكس، الاشتقاق ديال اكس هو واحد، يعني غادي تبقى لينا 6. والاشتقاق ديال 10 اللي هي عدد غادي تعطينا صفر، يعني المشتقة الثالثة غادي تخرج لينا هي 6.